قعدوهم بالقاع. بعد كل اللي سويتوه بالناس، قتل وخطف وسلب ومخدرات اللي دمرتوا بيها الشباب والناس والعوائل، كان ممكن اسلمكم للقوات الامنيه، بس ما طول خطفتوا اختي، الموضوع صار مسألة شخصية. حازم، اخذ الشباب وتوكل، الموضوع راح يصير خارج عن القانون. لا حازم، ايش تسوي؟ حازم. مرات حتى نطبق القانون لازم نخالف القانون. حازم لا تندم. شباب انتظرونا برا. يلا شباب توكلوا. نور. ها وطن. منو مديد عليك؟ هذا. يا ايد مديتها على اختي، يا ايد مدها عليك. باليمنى. ها؟ لك غلطان، لك عمرك ما انت تخلص مشاكل العراق، لك جمال، لك راح تطلع ناس غيرنا، لك هسه جايبين البدل، البدل يحرق الدنيا عليك. من هم؟ جهنم بالجحيم، جهنم بالجحيم. كمل كمل. جهنم بالجحيم. اللقيطة، اللقيطة هي راس الدولة العميقة.